Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance concernant les solutions aqueuses acides basiques. محاليل المائية الحمضية والقاعدية. L'exercice numéro 4 nous dit Antoine presse un citron. Presse un citron يعني عصرها. et verse 1 millilitre. يعني سكابة واحد 1 مليلتر واحد المقدار يجي من العصير دون 3 بيشير. يعني 3 كؤوس A B C يعني ها A B C. إذن خوا فيهم شحال 1 مليلتر. يعني خوا هنا 1 مليلتر 1 مليلتر هنا 1 مليلتر ديال لو جو ديالاش ديال لو جو دي سيترون. من بعد اش دار il rajoute 10 مليلتر ضو يعني زاد الماء. فين زاد هنا بليس 10 مليلتر ديال لو هذه ديال الجي باش هذا جي وهذا جي. من بعد قلنا زاد 10 مليلتر ضو فين في بي وزاد 100 مليلتر هنا ضاف هنا بليس 100 مليلتر ضو فاش في السي. وبالنسبة لأ ما زاد والو. il agite les solutions et mesure leur pH. يعني هنا غيحرك كل بشر يعني كل كأس غيحركو من بعد غيقيس لينا البي اش ديالو. il trouve les résultats suivants dans le désordre. يعني ما عرفناش كل واحد شنو البي اش ديالو. إذا هنا السؤال الأول attribue à chaque bécher A, B, C la valeur du pH de la solution en justifiant ta réponse. إذا هنا اللي غيكون عنده البي اش قليلة هو اللي مزناش الماء كتير. إذا هنا بالنسبة لأ ما ضفناش ليه لو يعني مزناش الماء. إذا هنا غيكون البي اش هو أصغرهم. إذا هذه هو أصغرهم هو هذا غيكون ديال أ. بالنسبة لبي موراه يعني بي غتكون هو هذا. وبالنسبة لسي هو اللي زدنا الماء بزاف يعني دولو قلنا أجوتي بليس دو. هنا قالولك أتخيبي حنا درنا ليهم كل يعني البي اش ديال هذا البي اش ديال هذا البي اش ديال هذا اون جيستيفيون تا ريبونس. هنا شنو جيستيفيكاسيون هي سيت اون فورم دو ديليسيون. اش درنا هنا غتقول لي هنايا سيتين ديليسيون سيتين ديليسيون. شنو ديليسيون هي عملية التخفيف ديال الحمض. يعني سيتين ديليسيون دو لاسيد سيتريك يعني ديال الحامض سيتريك. دونك لا كانت ديليسيون دو لاسيد سيتريك اش كيوقع فيما درنا عملية تخفيف يعني بدينا كنزيدو دولو البي اش ها هي غنديروها هنا. إذا هنا ديليسيون اش كتعني ديليسيون l'augmentation du pH. يعني l'augmentation غنديرو لها l'augmentation du pH. إذا غيكون البي اش ديال أ inférieur البي اش ديال بي inférieur البي اش ديال سي. هاكا غتكتبو ليه. إذا نشوفو السؤال الثاني. Le protocole décrit dans cet exercice ne respecte pas une règle de sécurité. بطبيعة الحال كاين واحد القضية ديالها il ne respecte هي il rajoute l'eau à l'acide. يعني هو في الأول اش دار شد هنا 1 مليلتر ديال لاسيد. يعني لاسيد هنا عندنا هو لو جو. واش دار من بعد في بي يعني هنا في بي وفي سي اش دار شد هنا فيرسا لو. وهذه خطأ هذه عملية خاطئة. اش كنديرو حنا خصنا نديرو العكس. هنا خصنا نديرو 10 مليلتر مثلا دولو اللي نفيرسو فيها 1 مليلتر ديال هذاك لو جو. إذن هذه العملية الصحيحة.
علاش ما خصناش نديرو هادي خطأ هادي؟ علاش؟ لأنه غيوقع إن فولاتيليزاسيون دو لاسيد. أنا بلا ما نكتبها قلتها لكم فولاتيزاسيون يعني تطاير نقط من الأحماض. إذا هذا هو ليكسبليكاسيون. نحاول نكتبها لكم، هادشي نكتبو لكم، نحاول ندير ان بيتي ريزيمي. يعني السؤال الأول، اش قالوا لنا في السؤال الأول؟ قالوا لنا كل بي اش، يعني البي اش ديال ا غيكون صغير من البي اش ديال بي وغيكون صغير من البي اش ديال سي. علاش؟ سيتين ديليسيون دي سيترون. وبعد كتكون ديليسيون مثلا كيكون عندنا ان اسيد هنا كما بغا يكون لاسيد، هنا هذا ستة اسيدات. إذا هنا بعد كيكون عندنا لاسيد في الأول مثلا عند البي اش مثلا كما عطوه هما مثلا عطوه في الأول غيكون هو 2.6. من بعد غدير اون ديليسيون، غنضيفو الماء. في الأول ضافو شحال؟ ضافو غير هنايا من بعد غيضيفو غير 10 مليلتر، يعني غيولي بي اش بي هو اللي عنده 3.1. وبعد يضيفو 100 غيولي بي اش سي هو 3.6. إذا كلما زدنا دولو البي اش كيرتفع، ولكن ما يفوتش 7، غيكون هنا عمرو يفوت 7. فوالا بوغ لا بروميير كيستيون. بوغ لا دوزيام كيستيون، هو اش دار هاد أنطوان؟ شد دار 1 مليلتر، النوبة الأولى في هذا في بي، وفي السيرة بحالها نهضرو على بي، زاد 10 مليلتر ضو، وهذه كيعتبروها هذه خطأ. اش خاصنا نديرو؟ هذه خطأ، خاصنا نديرو بحال هاك. هذا بي غنديرو هنا، لا غنديرو 10 مليلتر ضو هي الأولى، اللي نضيفو 1 مليلتر ديال ديال لو جي. علاش؟ حيت هذه هي الصحيحة، هذه هي الصحيحة، العملية الصحيحة. هذه علاش؟ والنوغا غنكتبوها بواحد اللون، النوغا هنا فو، كار يوغا فولاتيليزاسيون دي غوت داسيد هو هذاك السيترون. هنا تطاير نقط من الحمض، هذاك الشيء علاش خطأ. Voilà, il y a une autre science pour un autre cours.